بالفيديو الماضي جهزنا موقع حاوة الشحن اللي اشتريناها لنستخدمها كمخزن ونركب عليها نظام الطاقة الشمسية، ومددنا الأنبوب اللي رح يوصل المي للكرفان تحت الأرض. وبعد أيام من الجو الماطر قدرنا نفوت الحاوية لموقعها، وقد ما كنا متوترين من هالخطوة قد ما تفاجأنا من التكنولوجيا الموجودة بالناقلة. وهلأ لازم نوازن الحاوية في موقعها ونجهزها لنبلش نبني نظام الطاقة الشمسية ويصير عنا كهرباء وننقل على الأرض. جبت شوية أغراض خشب وعزل عشان بدي أعمل جوا الكونتينر غرفة اللي بدي أبني فيها السولار سيستم. ليش بدي أعزلها؟ هلأ بحكي لكم. الكونتينر من جوا عشان كلياته بيكون حديد، فبتأثر كتير بفرق درجات الحرارة بين برا وبين جوا، فاللي بيصير بيعمل كوندنسيشن أو اللي هو تكثف مي. أظن كلياتها بتتجمع بالسقف وبالأماكن الباردة وممكن تصير تنقط بسبب فرق درجات الحرارة. وهاي الزاوية المنطقة اللي بدي أعمل فيها السولار سيستم كلها أجهزة إلكترونية، فما بزبط يكون فيها لا رطوبة عالية ولا يكون فيها كوندنسيشن مي. فاللي بدي أعمله بدي أبني غرفة صغيرة هاي خصوصي للسولار سيستم، وباقي الكونتينر بده يكون ستورج. راح أبلش شغل بعزل واجهة. بدي أعمل واجهة واحدة بس أول إشي عشان أبلش أركب عليها الكومبوننتس تبعت السولار سيستم. ليش؟ لأنه جماعة الإنترنت بدهم يكون في عنا كهرباء قبل ما يجوا يركبوا، فالجهزوا الكهرباء وبعدين احكوا معنا. الليلة فعلا كانت بردة، كانت -4 أو 5. هذا كلياته ما بعرف شو مبين على الكاميرا، بس هو أبيض، هو حليت. حتى الشجر كلياته حليت من فوق، ما بعرف إذا مبين. الشجر اللي بعيد مبين عليه. نجهز الكونتينر وبدنا نبلش موضوع أو مهمة النظام الشمسي. أول خطوة عنا إياها هي إنه نحرك هذا الكونتينر شوي عشان يصير أكتر للجنوب، واجه الجنوب. بعد ما ندحرجه ونصير على الساوث 185 درجة، شو بدي أسوي؟ بدنا نبلش نعمل ليفلينج، بدنا نحط بلوكس أوكي عشان نرفعه من هذيك الجهة ونصير ليفل. جاهزة؟ اسمعي، راح ارفع الكونتينر من هون وانا بشيل هدول وتسحب الحجار من تحته. اوكي جيبي.
الطوبة. ليش طقط؟ Guys, here it's cracked here, that one. والله جايز اتس كراك جايز. مش بدكم كهرباء؟ بدنا كهرباء وتشحنوا موبايلات وانترنت وانترنت بدكم كمان؟ مودرن انترنت. هذا مودرن اوف جريد. مودرن اوف جريد. شو رايكم هيك؟ قولكم آمن كويس. يعني الاشي اللي مريحني انه كلياتهم قاعدين على الطوب، كل الرجلين هدول قاعدين على الطوب، الوزن متوزع عليه كامل، ومن جوا على الميزان بالعرض ميزان 100%، يعني على التكة طالع. هلا شو بدي اعمل؟ لانه راح يصير فيه كتير حركة عند الكونتينر وعلى بابه، والمنطقة اللي قدامه كلياتها تراب، لما شتت صارت كتير طين، فراح انظفها هلا بالسكيد ستير. ووصيت لود جرافل بدي افرده حتى لو كان اشي بسيط، بس عشان يخفف طين واشياء، ما بدي الطين تصير تفوت جوا الكونتينر ويصير فيه وسخ والى اخره. ليتس جو. الناس اللي عم بيبنوا اوف جريد كلياتهم عم بيلجأوا للإنترنت اللي هو الأقمار الصناعية، ساتلايت إنترنت، من ضمنهم طبعا تبع إيلون ماسك اللي هو ستارلينك. فكرنا بستارلينك بس هو أوبشن غالي، الكل بيحكي إنه محترم، يعني الكونكشن تبعه ممتاز، بس هو غالي ولازم الواحد يقدم، ما بعرف إمتى رح يجي، يعني ممكن بعد شهر، ممكن بعد شهرين. وشغل كمان زيادة، ممكن يجي الجهاز هون وما يكون في إرسال زي العالم، فبهيك حالة لازم أشتري مقوي منهم على حسابي، والمقوي برضو شي حقه $1500. بس وين الفيلم إنه المقوي هذا تحت التصنيع بري أوردر، يعني ممكن أوصيه يوصلني بعد 6 أشهر، فما حبيت أفوت بهاي المغامرة. لقينا انه احسن حل نتجه نضغط على هاي الشركة، وبالفعل زبطت. بدهم يجوا يشوفوا انه في سولار سيستم، وانه في عندنا كهرباء ستيبل، بعدين برضو يركبوا. فلازم باختصار شديد نخلص السولار سيستم باسرع وقت. رفعنا الكونتينر زي ما احنا حابين، وبنفس الوقت اشتغلنا بالسكيد ستير عشان نعمل مدخل صغير للكونتينر، لانه اذا كانت الدنيا طين مع المطر مش رح نقدر ندخل عليه. وثالث اشي دخلنا السولار سيستم على الكونتينر. ما بعرف اذا اليوم رح نبلش شغل فيه ولا لا، احنا عم نستنى ناس يوصلوا، هلا معاهم حصمة، طلبنا كمان يعني كمية من الحصمة اللي بدنا نحطها لا يوصل لمدخل الكونتينر. What did I get? شو طلع لك؟ Nothing.
بلشنا ننقل شوي من الأغراض اللي موجودة عندنا في الار في، وتحديدا العدة. كنت عم بشتري أنا طول الفترة الماضية وين ما ألاقي خصم على جنريتر، على هاند تولز، درلات، شحن وهاي القصص، فكنت عم بجمع فيهم قاعد. صار في عندي تشكيلة جيدة تقريبا، هلا بقدر أبلش شغل فيهم. بس في إشي غريب صار في البوند. من بعد ما حفرتها شتت شتوة واحدة وشفتوا كيف بلشت تعبي، يعني بلشت تمسك. أنا انبسطت عليها. وبعديها بعد كل شتوة عم تنزل عم تتعبى أكتر. الأسبوع الماضي إجا شتوة مرتبة ونزلت كمية شتاء ممتازة، فأنا جاي على أساس إني ألاقي البوند مليانة ومتحمس عليها. اتفاجأت إنها فضيت فجأة من بعد شتوة قوية. فضيت يعني صار فيها جفاف، يعني واصلة تقريبا لهاي الحفة للنص. كانت إشي غريب جدا. مش عارف أنا إذا الطريقة اللي عملتها فيها مزبوطة أو لا. ليش فجأة نزلت بعد شتوة قوية؟ فجأة نزلت، ما عندي فكرة. اللي عنده خبرة في البوندز أو بعرف شو اللي ممكن يكون صار يخبرني. يعني من الأشياء اللي كنت متحمس عليها جدا هاي البوند، فانفقست لما هيك شفتها. أول إشي شو بدي أسوي؟ بدي أسكر الواجهة، لازم أعزلها وأركب لها فريم خشب، وبدي بعدين أبلش أركب عليها الكومبوننتس تبعت السولار سيستم. هذا عزل بسموه فيبر بارير. فأول إشي هذا بده يجي على الواجهة هاي، لازم أغطي هاي الواجهة بالفيبر بارير. هلا لازم ألزق هذا الفيبر بارير على الواجهة ورا. لازم أحط أول إشي جلو أو زي السيليكون، أكبسه عليه، وبعدين أرفع الفوم أخليه يضغط على الفيبر بارير عشان يمسك منيح.
هاد القلم الصح تبع النجارين، هذا أعطاني إياه بدي بوزعوه دعاية. بيعملوه هيك مسطح عشان ما يدحدل. هذا بيجي فيه له قياس، الثكنس تبعه أظن نص إنش أو إشي زي هيك، بيستعملوه كمان للقياس وهم بيشتغلوا. على كل حال نرجع للشغل. هذا جنريتر انفرتر، فبيشتغل الموتور اللي فيه بولد كهرباء حسب شو الواحد بيسحب. وجبت هاي النوعية لأنه بيجي بسموه RV ready، نقدر نشبك الRV دايركت عليه وبيعطي كهرباء كامل للRV، فيه شبكة خصوصي يعني. اشتغل كيف ما بعرف، شغلته على الريموت اشتغل وبعده مش راضي يشتغل من هاي الكبسة تبعته. شكله في اشي اسمه شوك باتن، انا مش مندل عليها، مش قادر اعرف وين هي، بس على الريموت عم يشتغل عادي. بطال الضوء، بس لو في معاي وصلة نحط الجنريتر برا واسحب سلك لجوا الموضوع يكون افضل. دوشة على الاخر. هذه ما فيها جهزناها عشان بكره لما بدي اكمل شغل يكون جاهز. يعني not too bad، بقدر اكمل شغل شوي، وإن غدا لناظره قريب. يعني مش بطالة الأجواء، ماشية بطيئة بس ماشية. ولو اني ما بلشتش بالجنريتر كان صرت مخلص هلا، بس الاجواء حلوة هون بالكونتينر. هاي مش بطالة دفاية يعني منيحة، ما توقعتش انها تجيب. يعني مش دافي الكونتينر بس مش بارد. فينيتو، خلصنا. كواحد أول مرة بيعمل هيك إشي وبيشتغل بالخشب أعتقد إنه جيد. اليوم بكفي شغل، بدي ألملم وأضبضب وأطلع. الجو برد الليلة رح توصل -8 وبلشت من هلا تبرد. بكرة باجي وبشطبه وبعده ببلش تركيب بالسولر سيستم. جينا عشان نكمل هالنظام الشمسي
ونركبه جوا الكونتينر. فعد امبارح اشتغل على عزل منطقة معينة أو سطح معين، رح نكمل بهذا الموضوع. وبعديها بدنا نحاول نركب النظام جوا قبل ما نرفع البانلز فوق الكونتينر. كمان رتبنا موعد مع شركة رح نحكي في ديتيلز أكتر وتفاصيل عن عمل الأساس اللي هو السلاب كونكريت اللي إحنا بدنا نعمله. لسه عم نحاول كمان ناخد عروض لحتى نشوف هل إحنا لحالنا رح نعمل السلاب والكونكريت أم رح نعتمد على حدا يجي يسوي لنا هذا الإشي. صراحة أنا عجبني إنه الكونتينر دافي ودافي زي هاي الجهة تكون حامية. لا زي اللي مضوين تدفئة. فظيع الشمس. فظيع. 36 ونص. لازم يكونوا على نفس الخط ولا لا؟ يعني أنا أول مرة بقص بالسيركلر سو هذا، أول مرة بعمل هيك فريمنج، يعني عم بتعلم قاعد عليه. بس كأول مرة الواحد بيشتغل هيك شغل مش بطال، يعني طلع كلياته ستريت، ما في عندنا مشاكل، ما في خشب نقص ونكب، يعني مبشر. يعني البيت اللي رح نبنيه رح يضل واقف فترة. أنا مش خايفة، أنا مش قلقانة عليك أي ترستي. أنا مش مسؤولة المسامير هون. مدير المسامير. يعني بس أول وحدة ساكلة بس عادي، هذا من داخلي كلياته. بدنا نقص، ناخذ قياسات الواجهة. بدهم يجوا قطعتين، بدنا نقص قطعة اليمين والقطعة الشمال، نطلع بنجيب عزل ونرجع بنركبه. مترين و33 و6 مليات. ليش ارتفاع الخشبة بس بدها تيجي مع هاي الحفة، ما راح ارفعها اكثر. لأنه مش نخزق من فوق. ليش؟ لانه فوق بده يجي خشب زي هاد هون عشان اعمل السقف. عندي هاي الباليت وبدي استفيد منها. يلا نخترع اشي سوا. صار في عندنا طاولة شغل، هاي اسمها ورك ستيشن. إذا ما عرفتوا شو هي يعني. يلا نلحق نوصل نجيب العازل ونرجع. بدنا ناخذ مكنسة. واوريدي عليها غبرة بعدين تيجي مغبرة
ممتازة. أغلى مكنسة بشتريها بحياتي. $35. يعني لو انها هوفر مش هيك. العزل جاهز. هلا بدنا نحط الواح هدول الخشب البلايوود، بس بدنا نكبسهم. والمرة القادمة بدنا نركب هذا البورد، أظن إنه سيمنت بورد بسموه، بورد سمنت. بس المهم إنه إشي هذا فاير ريتاردنت، بحطوه بالعادة ورا الفاير بليس. بس هذا لازم يتركب ريكومندد باي الشركة تبعت السولر، لأنه ممكن الإكويبمنتس تبعتهم تحمى، فلازم بدي أركبه فوق عشان أركب عليه الإكويبمنتس. ركب واحد ولا اثنين جنب بعض بعدين تتبعد؟ بدي أحطهم أركزهم على بعض. وحش. بعدين كلمة وحش هاي خلاص لولو. ما تحكي وحش. لولو